وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك قال معاذ الله. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك قال معاذ الله. وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك قال معاذ الله. إنه ربي أحسن مثواي إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله.